بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة هندسة ونصائح. معكم المهندس سعيد زواوي. هذه حلقة جديدة من دورة تعليم برنامج أوتوكاد. في هذه الحلقة سوف نتناول مدخل إلى برنامج أوتوكاد. Présentation du logiciel أوتوكاد. أولا نفتح برنامج أوتوكاد. ها هو. عندما نفتح برنامج أوتوكاد سوف يظهر لنا هذا الاسباس جري. أول حاجة نعملها هو نذهب إلى لا لتر A، نضغط على لا لتر A ثم نذهب إلى نوفو أو بالكلافي كنترول N، كليك سور نوفو ثم نختار أكاد إيزو .dwt. هذا الملف التعريفي هو الذي نعمل دائما عليه، حيث فيه الوحدات على نظام الإيزو. أكاد إيزو .dwt. أوفرير. يظهر لنا أوتوكاد بهذا الشكل. هذا الاسباس نوار سي الاسباس وين راح نديسينيو جميع الأشكال التي نريدها في أوتوكاد، أو مخطط العمل تاعنا سيكون على هذا الاسباس أنوار. نذهب إلى أول حاجة نذهب إلى لا لتر A. عندنا نوفو حيث يمكننا فتح ملف آخر لأوتوكاد، وأوفرير حيث يمكننا فتح ملف كنا قد عملنا به من قبل، ملف قديم لأوتوكاد. وهنا أوريجستري سو إكسبورتي. هنا عندما نريد نكسبورتيو الأوتوكاد تاعنا سو نوتر فورما. اي بيبليي عندما نريد مشاركة عملنا مع أشخاص آخرين. وإمبريمي عندما نريد طباعة العمل تاعنا. يوتيليتير دو ديسان فيه عدة كوموند سوف نراها من بعد. وفيرمي عندما نريد غلق أوتوكاد. أول حاجة نذهب إليها سي ديبي. في ديبي عندنا ديسان. بهذه الأوامر سوف نرسم أي شيء في أوتوكاد. ثم عندنا النافذة موديفيكاسيون حيث نستطيع التعديل على الرسومات التي رسمناها في ديسان. هنا هذه النافذة لكالك حيث نستطيع إنشاء كالك جديد أو التعديل على كالك موجود، أو إطفاء كالك أو أي من العمليات التي سوف نراها لاحقا. وعندنا أنوتاسيون حيث نقوم بإنشاء لتكست، إما يكون تكست ملتي لين أو إنسول لين. وكذلك عندنا نافذة بلوك حيث نستطيع إنجاز بلوك جديد أو تعديل على بلوك موجود. وعندنا نافذة property حيث يمكننا عمل دي property من حيث اللون أو السمك أو نوع الخطوط التي قمنا بها. وعندنا نافذة جروب حيث عندنا بعض العمليات يمكن أن نقوم بها على نافذة جروب. وكذلك عندنا نافذة utilitaire حيث فيها يمكننا قياس أطوال أو الأحجام أو المساحات. وآخر نافذة هي نافذة بريس بابي حيث كوبي وكولي وكوبي، وهذه سهلة جدا. سوف نبدأ في هذه الحلقة على بركة الله في هذا المحور الذي فيه جميع عمليات أوتوكاد، ثم ننتقل إلى المحاور الباقية واحدة تلو الأخرى. نبدأ بتعلم كيف نرسم الأشكال الهندسية الأساسية، وهي الخطوط والنقاط والمساحات. أولا نبدأ بالخطوط. كيف نرسم خط؟ هناك نوعين، لين وبوليلين. نبدأ بالنوع الأول وهو لين. نضغط كليك ثم يقول لي spécifier le premier point. cliquez point n'importe point dans l'espace. ou bien عندما هنا أريد أن أرسم أي مستقيم كيفي
بدون أي تحديد للأبعاد أو للزوايا. مثلا أضع هنا ثم هنا ثم هنا ثم هنا كما ترون. أرسم عدة خطوط plusieurs lignes، ثم أضغط دروات وأقول له كلور هنا. هذه الكوموند سوف يربط لي آخر نقطة رسمتها مع أول نقطة رسمتها. كلور هذه لين كل ليلين التي رسمتها. كما تلاحظون أن كل ليلين منفصلة عن بعضها البعض، أي أنها غير متصلة، وسوف نرى لماذا قلت لكم هذا. ثم نذهب إلى كوموند polyline. la commande polyline sélectionner polyline، ثم نضغط على أي نقطة في l'espace. قال لنا spécifier le point de départ. le premier point سوف أضع لديستانس quelconque غير محددة لديستانس، وكذلك غير متحدد الاتجاه لديريكسيون. أضع هنا ثم هنا ثم هنا ثم هنا ثم هنا. أضع فقط، ثم أضغط كليك دروات وأختار كلور. سوف يربط لي آخر نقطة مع أول نقطة. لاحظوا هنا أن هنا عندما أختار سوف يختار لي جميع الحيز، عكس في المرحلة الأولى. عندما أختار على جزء سوف يختار لي جزء فقط من الحيز. وهذا هو الفرق ما بين لين وبوليلاين. بوليلاين يكون الخطوط متصلة فيما بعضها البعض، يعني انتيتي واحدة، بينما في اللين يكون منفصل، أي أن الحيز يكون منفصل وعندنا مجموعة خطوط منفصلة وليست متصلة. هذا هو الفرق الكبير ما بين لين وبوليلاين. ثم نتجه إلى رسم سيركل. هناك عدة طرق لرسم السيركل، وأبسطها هي سنتر وريون. أختار، قال هنا طلب مني أوتوكاد تحديد سنتر، ثم أحدد له الريون، مثلا 200. الريون تاع السيركل تاعي 200. وكذلك هنا سنتر وديامتر. هنا أضع سنتر ثم أضع ديامتر، مثلا أضع له ديامتر 400. هناك طريقة ل دو بوان، عمل سيركل ب دو بوان. spécifie la première extrémité du diamètre du cercle. première. ثم spécifie، ثم نعطي له الديامتر. ثم نرى كيف نعمل arc، كيف نرسم arc. هناك عدة طرق، سوف نرى البعض منها فقط. هناك الطريقة الأولى 3 points. dessiner un arc en utilisant 3 points. premier point 1، deuxième point، troisième point. الطريقة الثانية هي ديبار سنتر فان. نختار ديبار النقطة الأولى، نقطة الانطلاق، ثم سنتر نحدد له الريون، مثلا 500، ثم نضع له فان. لو نضع له هكذا تكون دائرة كاملة. مثلا نختار أي زاوية، مثلا 100. ها هو الارك نتاعنا. ثم هناك طريقة ثالثة هي ديبار سنتر لونغور. نختار الديبار ثم نضع السنتر ثم نضع لونغور. مثلا 600. طول الارك هذا 600 والسنتر هو 500. هذه هي بعض الطرق لرسم ارك في اوتوكاد.
ثم سوف نرى كيف نرسم ريكتانجل، مستطيل أو مربع. نضغط هنا ريكتانجل، ثم spécifier le premier coin، spécifier le premier coin، ثم نضع spécifier le deuxième coin. هذا مستطيل كيفي لم نضع له الأبعاد. وفي المرة القادمة سوف نرى كيف نقوم بديسان d'un elliptique، forme elliptique، وسوف نرى ليزاشور، كيف نعمل ليزاشور، وكذلك سوف نرى بعض ليزاستيس في الديسان، وننتقل إلى الفناتر دو موديفيكاسيون. انتظرونا في الحلقة القادمة إن شاء الله. لا تنسوا الاشتراك إن لم تكونوا مشتركين، وادعمونا بجيم اي كومونتي، وبارتاجيو لا فيديو حتى تصل إلى أقصى عدد ممكن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.